أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. عباد الله، أرسل الله الرسل لهداية الخلق، يكملون الفطرة بما معهم من نور الوحي، ويدعون إلى عبادة الله ومحاسن الأعمال ومكارم الأخلاق. وحاجة العباد إلى الرسل أعظم من حاجتهم إلى الطعام والشراب والنفس، إذ لا سبيل إلى السعادة والفلاح ونوال رضا الله البتة إلا على أيديهم. والله تعالى متفرد بالغنى التام والقدرة الكاملة والعلم المحيط، والرسل عليهم السلام بشر لا يملكون من هذه الثلاثة إلا ما آتاهم الله. قال الله تعالى لنبيه عليه الصلاة والسلام: قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك. فاختصهم الله من قدرته وعلمه وملكه بآيات باهرة ليظهر للعباد أنهم رسل لله صادقون فيما أخبروا به. قال عليه الصلاة والسلام: ما من الأنبياء نبي إلا أعطي ما مثله آمن عليه البشر. متفق عليه. فأتى صالح عليه السلام قومه بناقة عظيمة خرجت من صخرة، وألقي إبراهيم عليه السلام في نار عظيمة فلم تؤذه، وأوتي موسى عليه السلام 9 آيات بينات، وضرب البحر بعصا فانفلق فكان كل فرق كالجبل العظيم، وألقى عصاه فصارت ثعبانا عظيم الخلقة، وعلم داود وسليمان عليهما السلام منطق الطير، وأوتيا من كل شيء. وعيسى عليه السلام كان يبرئ الأكمه والأبرص ويحيي الموتى بإذن الله، وتكلم في مهده فبرأ أمه ووحد ربه. ومن آياتهم الشاهدة بصدقهم ما كانوا عليه من حسن السيرة واستقامة الخلق، وما فعله الله بهم وبأتباعهم من النصرة وحسن العاقبة، وما فعله بمكذبيهم ومخالفيهم من الهلاك والعذاب. وجمع الله لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم أكثر وأعظم مما جاء به الأنبياء عليهم السلام من الآيات. فمن آيات نبوته بشارة الأنبياء به قبل مجيئه. قال إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. وقال عيسى عليه السلام: ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
ونزل إليه ملك وهو في صباه فشق صدره وانتزع ما فيه من حظ الشيطان، وعصمه الله قبل البعثة من أمور الجاهلية ودنسها، فلم تر له عورة ولم يمس بيده صنما ولم يشرب خمرا أو يبايع أحدا بمحرم. وزيدت حراسة السماء بالشهب التي ترجم بها الشياطين حفظا لرسالته. قالت الجن: وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. ومنها ما كان في حياته وباق إلى اليوم كالقرآن العظيم والعلم والإيمان الذي حمله أتباعه. ومنها ما أخبره بما أطلعه الله عليه من الحوادث الكثيرة السابقة والغيوب اللاحقة إخبارا مفصلا لا يعلمه أحد إلا بتعليم الله عز وجل. قال سبحانه: تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا. فقص علينا مما مضى نبأ آدم وسجود الملائكة له وإبليس واستكباره، وتفاصيل كثيرة عجيبة من قصص الأنبياء وما اختلفت فيه الأمم قبلنا، وخبر أصحاب الكهف وأصحاب الفيل. وتحدى الله الخلق أن يأتوا بسورة من مثل القرآن، وأخبر أنهم لن يفعلوا ذلك إلى يوم القيامة، فلم يستطع أحد منهم ذلك. وقال عن الكفار وهو مستضعف بمكة: سيهزم الجمع ويولون الدبر. وظهر تصديق ذلك بعد سنين طويلة، فأرى المسلمين مصارع صناديد قريش قبل يوم بدر، فقال: هذا مصرع فلان. قال أنس رضي الله عنه: ويضع يده أي النبي صلى الله عليه وسلم على الأرض ها هنا وها هنا، فما ماط أحد عن موضع يد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. وخرج إلى خيبر فكبر وقال: خربت خيبر، ففتحها الله عليه. متفق عليه. وأرسل أصحابه إلى مؤتة غزاة للروم، ونعى شهداءهم قبل مجيء خبرهم. رواه البخاري. وأخبر بدنو أجله وانتقاله إلى الرفيق الأعلى، وجلس على المنبر وقال: عبد خيره الله بين أن يؤتيه زهرة الدنيا وبين ما عنده، فاختار ما عنده. فبكى أبو بكر رضي الله عنه وقال: فديناك بآبائنا وأمهاتنا. رواه مسلم. فما لبث أياما حتى فارق الدنيا. وقال: إنه بعد 100 سنة من وفاته لا يبقى أحد على ظهر الأرض من أصحابه. متفق عليه. فكان كل ذلك كما قال عليه الصلاة والسلام. وأخبر عن فتح بيت المقدس، ثم يعقبه طاعون يفني المسلمين، ثم يفيض بعده المال فلا يقبله أحد، فكان ما أخبر به. ففتح بيت المقدس ووقع الطاعون بالشام، كلاهما في خلافة عمر رضي الله عنه. ثم فاض المال في خلافة عثمان بن عفان رضي الله عنه، حتى كان أحدهم يعطى 100 دينار فيسقطها. وأخبر أن الأمصار تفتح فيخرج إليها أهل المدينة طلبا للرخاء والسعة، والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون. متفق عليه. وقال: إن كسرى وقيصر يهلكان وتنفق كنوزهما في سبيل الله، وأن الدنيا ستفتح على أمته فيتنافسون فيها كتنافس من قبلهم، وأن أمته ستتشبه بالأمم قبلها وتتبع سبيلها، حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلوه. متفق عليه. وبين أشراط الساعة التي تقع بين يديها من قلة العلم وكثرة الجهل وظهور الفتن وكثرة القتل وتطاول الناس في البنيان. وقام في أصحابه فأخبرهم بما سيكون إلى يوم القيامة. قال حذيفة رضي الله عنه: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاما ما ترك شيئا يكون في مقامه ذلك إلى قيام الساعة إلا حدث به، حفظه من حفظه ونسيه من نسيه. متفق عليه. وحدثهم بمشاهد رآها في السماء، فأسرى الله بروحه وجسده من مكة إلى المسجد الأقصى، ثم عرج به إلى السماء حتى بلغ سدرة المنتهى، ثم رجع من ليلته إلى مكة، وأخبرهم بما رآه من الجنة والنار وأهلهما وسدرة المنتهى، وبما سمعه من صرير أقلام تدبير الكون. وأيده الله بآيات كونية مشاهدة، فشق الله القمر آية له حتى صار فرقتين رآهما الناس في مكة وغيرها. ومن آيات نبوته عصمة الله له في نبوته من أعدائه،
فقال: والله يعصمك من الناس. فلم يتمكنوا منه حتى ظهر عليهم مع كثرتهم وقوتهم، وسحره بعض اليهود فأظهره الله على سحرهم وأبطله، ووضعوا له السم في شاة فأنبأه الله بذلك. ومن آيات نبوته أخلاقه الطاهرة وخلقه الكامل، ومع ظهور أمره صلى الله عليه وسلم وطاعة الخلق له وتقديمهم له على الأنفس والأموال، مات ولم يخلف درهما ولا دينارا ولا شاة ولا بعيرا إلا بغلته وسلاحه، ودرعه كانت مرهونة عند يهودي على 30 صاعا من شعير ابتاعها لأهله. وبعد أيها المسلمون، من تدبر سيرة النبي صلى الله عليه وسلم من ولادته إلى موته علم أنه رسول الله حقا، أتي بكلام لم يسمع الأولون والآخرون بنظيره، وكان في كل وقت يأمر أمته بالتوحيد ويدلهم على كل خير وينهاهم عن كل شر. جاء بأكمل دين وجمع محاسن ما عليه الأمم، فأصبحت أمته أكمل الأمم في كل فضيلة. وهذه الفضائل به نالوها ومنه تعلموها، وهو الذي أمرهم به، فصار من اتبعه أعلم أهل الأرض وأدينهم وأعدلهم وأفضلهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، واعرفوا فضله سبحانه ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه هداية الله تعالى للمؤمنين وسبب سعادتهم في الدارين. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. عباد الله، إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم بشرا مثلنا حريصا علينا يعز عليه عنتنا، وقد اختبأ دعوته شفاعة لنا فقدمنا على نفسه فيها، فإننا يجب أن نوقن بمحبته ونصحه لنا، وأن نعمل بأوامره لأنه لن يأمرنا إلا بما فيه خير لنا، وأن نجتنب نواهيه لأنه لن ينهانا إلا عن شر يضرنا، وأن نصدق أخباره لأنه لن يخبرنا إلا بما هو صدق وما فيه نفع لنا. ولذا قال عليه الصلاة والسلام: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري. ومما نهانا عنه نبينا صلى الله عليه وسلم وحذرنا منه رحمة بنا ونصحا لنا الابتداع في الدين. قال عليه الصلاة والسلام: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وقال: وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ومن البدع المنتشرة بين المسلمين تعظيم ما لم يعظمه الله تعالى من الأزمنة والاحتفال بها لمناسبة وقعت فيها، ففيها مضاهاة للأعياد الشرعية ومزاحمة لها وتشريع ما لم يشرعه الله تعالى من تعظيمها وما وقع فيها. ولو كان ذلك خيرا لفعله النبي صلى الله عليه وسلم بالأيام التي انتصر فيها، ولفعله الصحابة رضي الله عنهم، ولفعله التابعون لهم بإحسان. فلما لم يفعلوه علم أنه من المحدثات،
وأن تركه مراد للشارع الحكيم، وأن فعله ابتداع في الدين، ولن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها من الاتباع وترك الابتداع. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ثم اعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على نبيه فقال في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون: أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق إمامنا لهداك، واجعل عمله في رضاك، ووفق ولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى، وانفع بهما الإسلام والمسلمين، ووفق جميع ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وتحكيم شرعك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا واغفر لموتانا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا اعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله سمع الله لمن حمده. الله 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 الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم